السلام عليكم شباب. ما شاء الله طيره لطيفة جدا 2020 من حمام السلفاين. ما شاء الله طيره كلش حلوة الطيرة، ما شاء الله طوبة دعبل الدعبل 2020 حمام السلفاين، جدا لطيفة طيره، طيره وسطانيه بس جسمانيتها ومواصفاتها فول. الفحص كلش لطيفة. هاي الشهادة مالتها حفيدة البيشانيل، لاب ابن البيشانيل والأماية بنت البرنس، البرنس اللي هو أبو البيكلو، يعني الأماية أخت البيكلو فول. إن شاء الله بشهادة تشردو. وبيها الطيرة هاي مو فحل، مش حلوة.